النهاردة أنا هتكلم عن الكوليسترول. في شوية معلومات عن ارتفاع الكوليسترول في الدم. علامات لازم نحذر منها. يعني لو حد حس بآلام شديدة في الصدر، ده يعني احتمالية لا قدر الله الإصابة بذبحة صدرية. ده بيبقى بسبب زيادة نسبة الكوليسترول. ودي من أهم علامات ارتفاع الكوليسترول المضر في الدم. في علامة تانية الغثيان، لما تحس ان انت دايما حاسس انك عايز ترجع، في اضطرابات في المعدة. ممكن تقول ده بسبب ان انا اكلت وجبة دسمة. لا، هو ده ممكن يكون برضو علامة من علامات ارتفاع الكوليسترول في الدم. علامة تانية التعب الشديد، عدم القدرة على ممارسة الأنشطة اليومية بصورة طبيعية، لأن الكوليسترول لما بيرتفع بيؤثر على إنتاج الهرمونات الهامة من قبل الغدة الدرقية، فبتحسسك دايما بالإرهاق والإعياء والتعب. طيب، عندنا كمان ضيق التنفس. الكوليسترول لما بيرتفع بيسبب مشكلة في تدفق الدم، فبيصبح في ضيق في التنفس، وده برضو علامة مهمة جدا من علامات ارتفاع الكوليسترول. علامة أخرى وأخيرة ارتفاع ضغط الدم، برضو من ضمن آثار ارتفاع الكوليسترول في الدم ارتفاع ضغط الدم. بيؤشر بالإصابة بضيق الشرايين، وده زي ما قلنا بسبب ارتفاع الكوليسترول. طيب، احنا دلوقتي عرفنا موضوع الكوليسترول. هحذركم دلوقتي من شوية أطعمة بتزود الكوليسترول. المشروبات السكرية، اللي هي المشروبات الغازية دي يا جماعة، المشروبات الغازية والرياضية ومشروبات الطاقة، دول كلهم بيحتووا على الفركتوز، وتناول كمية كبيرة منها بيأثر آثار سلبية على الدماغ. دي من أسوأ الأطعمة على فكرة. تاني أطعمة سيئة هي الكربوهيدرات المكررة. الكربوهيدرات ديت زي البرجر بقى واللحوم المصنعة والكلام ده، في دراسة أثبتت إن اللي استهلكوا أكتر من 58% من السعرات الحرارية اليومية على هيئة كربوهيدرات من كبار السن بيبقى عندهم ضعف عقلي وخرف بسبب برضو الأطعمة ديت، طبعا مع ارتفاع الكوليسترول. كمان الدهون المشبعة دي من أسوأ الحاجات اللي بتزود الكوليسترول، زي البطاطا المقلية والبطاطس والكلام ده. اللي بيتناولوا، في دراسة برضو عملوها على 38 امرأة، اكتشفوا ان اللي تناولوا المزيد من الدهون المشبعة عندهم برضو مقاييس زيادة في الخرف، غير ارتفاع مستوى الكوليسترول. طيب، برضو الأطعمة المصنعة ولا ننسى قايلاها يا جماعة، اللي فيها دهون كتيرة جدا. الدهون دي بتسبب تلف في الأنسجة الدماغية. وأخيرا الاسبرتام، مادة التحلية الصناعية اللي بنحلي بيها المشروبات الغازية والمنتجات الخالية من السكر. مع الأسف دي يعني بتسبب مشكلات سلوكية وإدراكية كبيرة جدا. فالمفروض ان احنا ناخد بالنا من الحاجات دي، ونقلل او يعني نخليها يعني للضرورة كل فترة طويلة وفترة مش على طول. طيب، لما عرفتوا كده الأعراض اللي بتدل على ارتفاع الكوليسترول في الدم، في شوية طرق طبيعية نتخلص منها من الكوليسترول العالي. عندنا مثلا أطعمة زي قصب السكر، فعال جدا في خفض مستويات الكوليسترول في الجسم، كمان بيقدر يحطم الكوليسترول الضار. طيب، تاني حاجة الشاي الأخضر. الشاي الأخضر معروف إنه غني بمضادات الأكسدة الطبيعية، وبرضو أثبتت تأثيرها في خفض الكوليسترول في الدم. الحلبة بتخفض نسبة الكوليسترول في الدم وبتمتص الدهون الزايدة في الأمعاء. عندنا كمان الثوم من الأعشاب اللي ليها تأثير واضح جدا في خفض الدهون في الدم والوقاية من الجلطات. القرفة معروفة بقدرة عالية جدا في خفض وعلاج الكوليسترول. كمان هي ممكن نضيفها لحبوب الإفطار. نتناول مثلا شاي بالقرفة متحلي بالعسل أو باللبن، جميلة جدا. طيب، الكزبرة كمان بتخفض مستويات الكوليسترول الكلي عموما، وخصوصا الضار والدهون الثلاثية. عندنا كمان النعناع من الأعشاب المفيدة جدا للقناة الهضمية، بيحسن وظائف المعدة، بيسهل عملية الهضم،
بيساعد على إفراز اللعاب، بيزيد إفرازات الإنزيمات الهاضمة في المعدة والقناة الهضمية، وبالتالي بيخفف موضوع عسر الهضم وارتفاع الكوليسترول في الدم. وأخيرا عندنا بذور الكتان، بتحتوي على نسبة عالية جدا من الألياف اللي بتخفض نسبة الكوليسترول في الدم. أتمنى تكون المعلومات ديت مفيدة ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.